وصلنا دونك للاسم تاعنا اليوم في اوتو برو بعد السي 3 اير كروس اللي اكتشفناه في تونس باش نجربوا اليوم خول كبير السي 5 ان تو نوفو اس يو في الجام سيتروين افيك ان ديزاين سامباتيك على عكس الكراهبي اللي باش ينافسهم اللي يحبوا رواحهم اغريسيف اي ديناميك. نلقاو donc des formes tout en rondeur مدورين ديزاين ناجح avec le nouveau style Citroën اللي اكتشفناه على C4 و C3 Aircross une calandre à double niveau heavy كيما l'Adway sur 2 étages avec une signature lumineuse à LED من الفوق. كالعادة عند سيتروين قوة الماركة الفرنساوية هما لي بيرسوناليزاسيون بوسيبل. نلقاو على الموديل هذا بوكو دو بيرسوناليزاسيون 30 الكل في الكل يمشيو من البارشوك القدامي جناب الكربة حتى تكشي لي ريتروفيزور وسقف الكربة. عندنا نفس الشاسي مع البيجو 3008 شاسي نعرفوه دونك تبع جروب PSA هو لو ام بي 2 يستعملوا فيه تقريبا الموديلات الكل من البيجو 508 للسي 4 حتى تكشي اليوم السي 5 اير كروس une valeur sûre donc performant et dynamique. اما هذا هو لو سول بوين كومان مع ال 3008 كل شيء متغير في الاير كروس هذا من الشكل البراني كما شفتوا حتى تكشي لداخلين. داخل كالعادة سيتروين وفرت الموديل آخر تكنولوجيا et beaucoup d'innovation منهم les 8 aérateurs d'air هذم أول مرة نشوف كرهبة avec 8 aérateurs حاجة باهية للديفوزيون نتاع الهواء يخدموا دوك على الراحة نتاع الركاب القدامين وحتى ملتالي avec une innovation جديدة أول مرة زادة نشوفها في كرهبة 3 كراسي. عندنا 3 كراسي انديبوندون نجموا نتحكموا فيهم كيما نحبوا كوليسون على 15 سنتي نقدموهم نوخروهم انكلينابل زادة وموجود فيهم من القدام كيما ملتالي اون اكسكلوزيفيتي مونديال ادفانسد كونفور دي سياج ماتلاسي مرتاحين برشا كيما تنجموا تشوفوا لقيت راحتي من القدام في وسط السي 5 اير كروس هذا. عندنا كيما عند موديلات سيتروين الكل ان ايكران وين نلقاو فيه توت لي فونكسيون تاع الكهرباء من الراديو سي دي حتى تكشي الكليماتيزاسيون. صراحه حبيتو ان بو بلو رياكتيف ساعات كي ننزلوا على فلسه بروف هذا الريزوليوشن نتاعو هايله كيما لي كونتور ولاو اونتيرمون ديجيتال على الموديل هذا. الغوبور هذا تاع ليكران شباب ياسر لاكي بالفلس تاكتيل نتاع لي سياج شوفون والجي بي اس كانوا موجودين قبل على الجنب نتاع ليكران نلقاوهم توا تحت منه حاجه شبابه كيما الغوفيتمون هذا. عندنا une console centrale donc عريضه وين نلقاو فيها هوني لا بوات ديزاين مزيان تيب افياسيون. بالتالي على عكس الفاس افون نلقاو بلوس دو سبورتيفيتي ديناميزم خاصة بالبارشوك هذا وين نلقاو دو غروز سورتي ديشابمون فاكتيس اما مزيانين برشا. عندنا زادا ان بيكي دي فو اريير 3 دي بالسيناتور لومينوز سيتروين اللي نعرفوها. Alors c'est 5 Air Cross اللي نجربوا فيه اليوم عنده 1.6 بيورتيك اللي عنده 165 زيلة موتور دونك مش ضعيف مش قوي ياسر اما باهي يسزي للوزن الكهرباء وللكروسة هذي. عندنا معاه الوات او تي 8 كيما فهمتوا في اسمها عندها 8 فيتاس باهية سوفت اما ساعات عندنا دي بتي زاكو كي يتعداو لي رابور مش ديما خلف هذا عندنا ما نقولوا عليها جربناها على 508 عجبتنا اليوم زاده. أكثر حاجة اللي عجبتني هي لا سسبنسيون امبيكابل بالقليل الكراهب اللي جربتهم عندهم الراحة هذه رغم اللي برشا حفر هوني حبيت نتعدى من غير من الفلاني وما نحسهمش نسمع ساعات تحس السسبنسيون اما الراحة هايلة الفضل يرجع للسسبنسيون دوبل بوتي هيدروليك.
السسبنسيون هذه زايده ان ريسور فوق الامورتيسور وواحد اخر تحت منه اللي هي دوبل بوتي تعطينا راحه هايله غير عاديه. وزيد على هذه الكراسي ادفانسد كونفور دي سياج ماتلاسي تكون قاعدين فوق ماتلا افيك بوكو دو ريغلاج بوسيبل منهم لي لونغور. موش ان 4x4 ما عندوش 4 roues motrices 2 roues motrices traction من قدام. معنا السيستم جريب كنترول اللي هو يعاوننا برشا بالمولات هذه لي مود دو كوندويت في الثلج مثلا. ما نستحقوش برشا في تونس، معنا الرمل الغابه الطرقات الصعاب. جريب كنترول هو يزيد في القوه تاع العجل القدامين كي نستحقوا اكثر قوه باش نعديو ان اوبستاكل مثلا. ازيد على هذا اللي عندنا اون كاردو سول هي ب 23 سنتي. لي بارامتر مخلينا نتعديو في برشا بلايص من الجبل للصحراء. نرجع على كربة صغيرة ولا كبيرة ان 4x4 ان كوبي اون برلين كي تفرجوا توا الروبريك لوكازيون اوتو. Pour l'occasion Autopro, باش نقدموا لكم un petit crossover français, le C4 Cactus 1 litre 2, modèle 2015, ماشي 74,000 km. Les options اللي فيها هما caméra de recul, jante à l'eau, verrouillage centralisé, rétroviseur électrique, commande au volant. Les avantages de C4 Cactus متاع اليوم هما dans très bon état ou entretien à jour. كان عجبتكم الكهرباء هذه وتحبوا تشريوها اطلبونا على الرقم 54 220 220 وانتم زاده كان عندكم كهرباء تحبوا تبيعوها اطلبونا على نفس الرقم. وصلنا دوك للاسم تاعنا اليوم هو البولاريس. بولاريس معروف ان كونستركتور امريكان معروفو بالليكواد وللجيت سكي، واليوم خرج نوع نتاع كراهب نادر وغير عادي هو السلينك شوت. اسمه سلينك شوت معناها لونس بيير، والحاجه اللي نقولوها كي نشوفوها هي كرتوشه ديزاين غير عادي مش شبه حتى كرهبه اخرى. enfin كرهبه كما شفتوا هي ان تريسيكل عندها كان 3 عجالي، زوز من القدام وواحده من التالي. 18 بوس à l'avant والتيلانية أكبر وعرض 265 par 20 بوس. كهرباء مش عادية حتى الطرف دونك. حتى هوني في لوس أنجلوس العباد الكل يغزروا لها ويصوروا فيها رغم اللي موجودين في أمريكا واللي مستانسين بالكرهب سبور. What is this? I've seen these on the road. Yeah, can't we? Shit. Smooth, you jumping the driver. I'm your nigga. Are you ready? Yeah. 1, 2, 3. Facts. Oh, facts. I'm in a slingshot. Facts. Oh, wait. Oh, Wait, just one more. Hey. Here, walk. Can't think, can't sleep, can't breathe. Country y'all from? Tunisia, North Africa. Tunisia? Yeah. I was about to say, I thought so. We from here, but like, you know, y'all are brothers. Kids and we breaking the mold, breaking out and we breaking the codes. الديزاين نتاعها تري اغريسيف ما يخلي حد ما يتلفتش. من القدام تدخل اون سوبر كار عريضه برشا تقريبا 2 متر وعرض اون لامبورغيني. على الجنب ما نفهموهاش بلاره صغيره دي زارسو دو سيكوريتي ومن غير بيبان، ومن التالي اون سيناتور لومينوز شبابه برشا ما بيناتهم اون كاميرا دو ريكول.
معناش سقف دوك الشمس تضرب في السلينك شوت وكي شتي تصب صعيب باش نسوقوه عمل داخليني الكل امبيرميابل نجمو نغسلوه بالكرشير دايوغ باش نكتشفوها من داخل. لو ما عندناش بيبان نطلعوا في وسط البولاريس هكاكا نشعبطوا في وسطه. لازمكم تعرفوا اللي هوني في امريكا يتساق بالبيرمي عادي، اما في اوروبا لازم ان بيرمي موتو. ما نلقاوش جيدون قدامنا عندنا ان فولون دو بتي كونتور اكران صغير زاده وكهرباء تري سبور واطيه ياسر. نجم نمس القاع بيدي عندنا باربري صغير زوز كريسي سبور سونيت باهين زاده البلوتوث راديو كاليتي سونو باهيه والكاميرا لازم هنا خاطر ما عندناش ريتروفيزور في الوسط. قوته في الوزن نتاعو البولاريس خفيف برشا 700 كيلو وموش ناقص قوة موتور 1 2 لتر 4 سيلندر اللي عنده 175 زيلة. والشيء هذا الكل يتعدى على عجلة تيلانية السلينك شلوت هو بروبولسيون. نتعديو توا لليسي نتاعو. عندنا شاسي توبولير كهرباء عريانة نشوفوا كان هو يخلينا نتمتعوا بون فيو à 360 دوغري دونك من غير حتى شيء قدامنا وحتى على جناب ونتمتعوا بصوت البولاريس الموتور اتموسفيريك من غير بريد دونك عنده اون سونوريتي اونيك غير عادية. البوت دو فيتاس مانويل 5 فيتيسات لي بيرفورمانس هايلين من 0 ل 100 في اقل من 5 ثواني تقريب من بورش 911 مع احساس اخر يقرب اكثر للكارتينغ ولا الفورمول 3. الكوبل موجود دوب ما ننزلوا على الاكسيليراتور في لي 4 بروميير رابور دي رابور قصار برشا. اللي عندنا برا سيلون اون كوروا عاديه اللي تعدي دونك القوه الكل على العجله التيلانيه. لازمنا نعملوا نردوا بالنا خاطر تهرب برشا اون فري بروبولسيون اللي تعطي بزايد متعه في سوقنا. البولاريس كي اللعبه ماهيش رخيصه تقريبا 100 مليون في امريكا، اما موش حاجه كبيره للامريكان اللي يحبوا لي فواتور دو سبور اكسنتريك. مشينا اليوم لمحطة شيل زد كات في مجرين وين موجود أول أتوليه فولكسفاجن يمثل شراكة بين شيل والنقل الأوتوموبيل في تونس. باش نعطيكم أكثر تفاصيل على البارتناريا هذه. الشراكة هذه تتمثل في أنه توجد أتوليه أجري النقل في وسط المحطة وتقدم الخدمات اللي تقدمها شركة النقل في صيانة السيارات و لي ريباراسيون اي لي زونتروتيان بيريوديك. الأتوليه هذه هي تضمن الجارونتي تاع سيارات النقل الاوتوموبيل وتقوم بالخدمات توسكي انتروتيان بيريوديك اي لي ريباراسيون رابيد. الاتولي اجري النقل هذه هي فيليال نتاع لاجونس فولكسفاجن افونيو دو فرانس بن عروس. هي تضمن ضمان الجارونتي نتاع الحرفاء نتاعنا لسيارات جروب النقل الكل، ونستعملوا قطع غيار اصليه بيس ديتاشي دوريجين. وفي لي زونتروتيان بيريوديك نحبوا نقولوا بالشراكه هذه اللي ما بين النقل الاوتوموبيل وشيل تونيزي اللي الكونستركتور فولكسفاجن اعطى ثقه في زيوت شيل. الحريف موش ملزوم عليه باش يخلي سيارته ويرجع لها بعد 4 ولا 5 سوايع، هو يقعد بحذانا فما قهوه فما فاست فود فما جرايد يجي يقراهم لو طون اللي تحضر سيارته وهي تخدم قدامه وعلى عينيه اون توت ترانسبارونس.
وتوا كالعادة موعدكم مع لو غران جو كونكور شيل في باور اللي يربحكم 1000 دينار كاربوران. السؤال هو شنو هي التكنولوجيا الموجودة في شيل في باور؟ 1 داينافليكس، 2 إفي باور. ابعث الإجابة الصحيحة على 85 806. وتوا نخليكم تكتشفوا اسم الفائز متاع الجمعة اللي فاتت. قبل ما نوفاو حلقتنا نتمناولكم عام سعيد وكل عام وانتم حيين بخير. هذا البرنامج برعاية شيل في باور.